اوكي ماشي. سؤال بيقول ايه you have been asked ثانية واحدة. You have been asked to review a 52-year-old woman in the emergency department with dyspnea accompanied by nausea and vomiting. She tells you that she initially attributed this to a flu-like illness, but as she found herself becoming increasingly short of breath, she was taken to hospital by her concerned husband. بس انا في صدى صوت ممكن بس بحس تقفل المايكات. اقفل المايك يا حسن. انا هقفل المايك عندي لو كده هبقى افتحه. يعني بس انا سامع صوتي بس مش عارف اركز. Right. She tells you that she initially attributed this to a flu-like illness, but as she found herself becoming increasingly short of breath, she was taken to the hospital by her concerned husband. Her past medical history is significant for type 2 diabetes, hypertension, and obesity. Her current medications include metformin 1 gram twice, canagliflozin 100 milligram once daily, and ramipril 10 milligram once daily, and amlodipine 5 milligram once daily. Okay. On examination, she has a respiratory rate of 25 breaths per minute, blood pressure 130 over 67, pulse is 105, oxygen saturation 98% on room air. The only finding you elicit on physical examination is mild tenderness in the epigastric area. Her ECG shows a sinus tachycardia and routine blood tests are shown below. طيب الهيموجلوبين اوكي، بليتلتس اوكي، وايت بلاد سيل على الابر نورمال، نيوتروفيلز تمام، ليمفوسايتس 1.1، ايزينوفيلز 0.1، صوديوم اعتقد قليله. Neutrophils high. High neutrophils. Neutrophils high. 10. Yes, it's above 7.5. تمام. الصوديوم قليله، البوتاسيوم يعني على الابر رينج برضو، اليوريا 10.4. لو انت عندك لو الدكتور معاك لو انت معاك الريفرنس الرينج بتاعهم قول لي لو سمحت، يعني النورمال دي نورمال او لا. اليوريا above range is 7. اوكي يعني هنا هاي يوريا. هاي برضه. هو انا up to 100 فهو هنا الكريات برضه هاي. تمام. الكرياتينين high as well لأنها female. So the upper limit of the high normal is 98 I think or 100. 100 من 7 من 8 ل 100 صح تمام. اوكي والاميليز عالي طبعا 321. كلورايد 101. معرفش كلورايد هنا كام؟ هنا كلورايد نورمال ولا هاي؟ الكلورايد تقريبا let me check 101. I need to check to be honest because we don't use the chloride too much. طبعا ولا هنا ولا في اي مكان يعني. تمام. طيب البيليروبين 22. البيليروبين هنا عالي اعتقد، اصل هنا المشكله كمان نورمال. البيليروبين ده high normal is 20 according to the UK I mean. هو الاباف نورمال. ايوه هي المشكله عندنا اليونتس مختلفه، يعني انا بص عاملها بالمايكرومول بير لتر، عندنا مش بالمايكرومول. انا اشتغل في اليو كي فاليونتس هذه نورمال بالنسبه لي. تمام اوكي. القلب عالي والالت عالي والجي جي تي عالي. الالبومين لا جي جي تي نورمال. طيب الجي جي تي الابر نورمال از 50. ابر نورمال 50. طيب اوكي. هو عموما كده يعني انا يعني في الامتحان هيحطوا يحطوا لك الرينج في الامتحان، يحط لك الريفرنس، فاحنا مش هنقعد ندور يعني مش هنقعد نحفظ تاني. لا أوكي. الالبومين 33 اعتقد كده الالبومين هنا ايه قليل ولا نورمال؟ اعتقد انه اللور نورمال 35 لكن يعتبر نوعا ما اوكي. اللور نورمال 35 طالما لو 35 يبقى هو كده انه يعتبروه واطي، طالما نازل 33 يبقى قليل. لو هو 35 زي ما انت بتقول اللو نورمال يعني. تمام. اليورين فيه كيتونز تمام 3 بلس. البي اتش 7.14 خلاص هنا في ميتابوليك اسيدوزز. الاكسجين بي اي او 2 12 كي بي اي. الكربون دايوكسيد 1.9. باي كارب 11 قليل طبعا. اللاكتيت دي عالي. الجلوكوز 11 عالي طبعا. تمام. يس اوكي. احنا هنا حاله دي حاله اللي قصادنا دي حاله ميتابوليك اسيدوزس وفي معاها هايبرجلايسيميا ومعاها كيتونز في اليورين. دي غالبا موست بروبلي هتبقى حاله ايه؟ دايابيتيك كيتواسيدوسيس المفروض يعني، بس هو هنا حاطط بقى هنا الايه؟ حاط لك كلورايد، معناه هنا الكي انك انت تحسب الاناين جاب. اوكي طبعا ده اسمه الاناين جاب اللي هو المفروض البايكارب صوديوم بلس بوتاسيوم ماينس بايكارب بلس كلورايد. تمام. والنورمال اي ثينك اللي هو من 10 ل 12. لا من 8 ل 10. من 10 ل 18 او حاجه زي كده، او 8 ل 10 لان هو المفروض ان اباف 10 يبقى هاي اناين جاب ميتابوليك اسيدوز. هنا هاي اناين جاب. تمام.
طيب هنا هو حاطط لك بقى الموست لايكلي دايجنوز، هل سمول باول اوبستراكشن ولا ميتفورمين انديوز لاكتيك اسيدوزس ولا starvation ketosis ولا euglycemic diabetic ketoacidosis ولا pancreatitis. الأولى small bowel this is unlikely. ايه يا دكتور؟ The small bowel is very unlikely. اكيد very طبعا unlikely. هذه مفيش كان اسمها obstruction. وهو الفكره ان الجلوكوز 11 ده على فكره ده يعتبر على الابر رينج، يعني هو المفروض لو احنا هنقول يعني 11 ده ما يعتبرش عالي صح؟ 11 بالنسبه Random أو للنون فاستنج، 11 بالنسبه للنون راندوم يعني فاستنج نورمال. النورمال يعني 11 او على الابر نورمال يعني الابر رينج يعني مش معداش 11، فهو هنا مش هايبر جلايسيميا تمام. ف فانا ما اعرفش بصراحه هو هنا كده مش دايابيتك، يعني انا اول ما شفتها شكيت في حاله دي كي اي دايابيتك كيتو اسيدوز بصراحه. I'm not totally sure, but I feel it's ranging between the either starvation ketosis or metformin induced lactic acidosis. I feel the answer is between those two. ويعني ايه جلوسيميك دي كي ايه معلش؟ يعني ايه انا اول مره اسمع عن الاكسبريشن ده، ما انا برضه ايو جلايسيميك انا يعني ازاي يبقى في ايو جلايسيميا وفي دي كي اي ما اعرفش، هل ممكن يحصل ده يعني يحصل دايابيتيك كيتوسيس ايو جلايسيميك ما اعرفش، مش عارف هل ممكن يبقى ايو جلايسيميك دايابيتيك كيتوسيس، اصل لو كده ممكن يبقى ده في التشويسز. هو في حد قال ده الديفرنشال دايجنوز بتاع الهاي اناين جاب ميتابوليك اسيدوزس، فعلا الديفرنشال دايجنوزس بتاع الهاي اناين جاب ميتابوليك اسيدوزس اللي هو ممكن يبقى ميتفورمين انديوز لاكتيك اسيدوزس او ستارفيشن او الكحول. فهو انا مش عارف بصراحه، انا مش شور يعني 100%. خلاص نشوفها. مش مشكله بس احنا لازم نفكر بس. خليك مع التكست يا مصطفى مع الشات برضه. ما انا شايفه انا كنت هقول يعني ايه جلايسيميك دي كي اي، بس انا مش شور، انا ما شفتش الترم ده قبل كده يعني. انت فاهمني؟ الستارفيشن ما فيش حاجه بتقول ما تكونش يقصد بها ما يكونش يقصد بها الهونك. الايه معلش؟ الهونك اللي هي لكن هذيك يوجوالي في الالدرليز. الهايبر، انت قصدك على الهايبر ازمل نان كيتوتيك، بس الثانيه الهايبر ازمل نان كيتوتيك لا هنا كاتب لك ان اليورين انا في كيتوسيس يس في كيتون ده could be starvation ketosis because can present with metabolic acidosis. هو ممكن ستارفيشن كيتوز بس ما فيش حاجه في الهيستوري بتقول ان هو مش عارف يعني. بس الهيستوري فيها نوزيا وفوميتنج وفي الفلو لايك illness. ما هو النوزيا والفوميتنج دي يا دكتور من الميتابوليك اسيدوزس، ممكن يبريزنت نوزيا فوميتنج عادي. هي بيقول لك she attributed this to flu like illness، هي قالت ان اللي جالها ده اسمه مع النوزيا والفوميتنج ده نتيجه ايه flu like illness. Yes. بس وهير هاسبند واز كونسيرند واخدها المستشفى. بس كده هي بتاخد ميتفورمين 1 جرام توايس. بس كمان حتى الميتفورمين 1 جرام توايس دي دوز عاديه، يعني هي بتاخد كده 2 جرام، يعني دي مش اوفر دوز، يعني ما تدخلهاش في لاكتيك اسيدوز المفروض يعني، الا لو هي في ستريس كونديشن، يعني هي لو هي بتاخد ميتفورمين مثلا جالها ام اي او جالها اي حاجه مثلا كونديشن تدخلها في ستريس ممكن يعمل لاكتيك اسيدوزس، اي حاجه تعمل هايبوكسي. هو مش عاطينا مش عاطينا كالسيوم. هي دي هاي اناين فعلا ميتابوليك اسيدوزس، هي هل هي ممكن تبقى ايو جلايسيميك دايابيتيك دي كي اي؟ انا كنت هروح مع ايو جلايسيميك دي كي اي في الامتحان بصراحه يعني. بس انا ما شفتش الترم ده قبل كده. هو معلش انتم اللي بتعملوا منه ده الويب سايت ايش هو هذا؟ ده باس ميديسن. باس ميديسن. بس ده اوف لاين مش اون لاين. هو اوريدي ممكن تشوف الاجابه ايو جلايسيميك دي كي اي تمام. هو بيقول لك this lady had glycemic DKA secondary to sodium glucose transporter SGLT2 inhibitor زي ما الدكتور مشوي قال الكاناكليفلوزن. Glycemic DKA is important to recognize side effect of this novel class of oral hypoglycemic agent and should be thought of in any patient with unexplained raised anion gap acidosis and normal blood sugar levels on one of these medications. يعني هنا الكي بوينت هنا بيقول لك انت بتفكر دايما فيه لما يكون حد بياخد one of the SGLT2 inhibitors ويكون معاه manifestations of DKA والساينس كلها بتاعت الدي كي بس في نفس الوقت بيكون ايو جلايسيميك. في الحاله دي انت ايه في ان هو كان جلوكوز انديوست يعني. بس كده. Exactly how these agents cause euglycemic DKA is yet to be determined. However, it is hypothesized that as these agents lower the blood sugar level by increasing the excretion of glucose, the resulting reduction in plasma glucose results in reduced secretion from the beta pancreatic cells. These patients entering a state of relative insulin deficiency
This leads to a lowering of this anti-lipolytic activity of insulin and the consequent stimulation of production of free fatty acids, which are then converted to ketone bodies by beta oxidation in the liver. يعني هو ميكانيزم كده لافف يعني. انا اول مره اسمع عنها. طبعا واحده من السايد افكتس بتاع الادويه هذه بتعمل يورينري انفكشن. دي معروفه، بتعمل فريكوينت يورينيشن، بتعمل يو تي اي مظبوط. بس هي اول مره اسمع، انا اول مره اسمع ان هي بتعمل ايه جلايكوسيلاتيد، يعني اول مره اسمع. دي سجلوها يعني في النوتس. طيب اوكي. السؤال اللي بعده 53 years old female with a history of primary atrophic hypothyroidism is assessed 2 months following a change in her dose of levothyroxine. Which one of the following best describes what the TSH should ideally be? المفروض ال TSH يبقى في انهي؟ I think from 0.5 to 0 to 2.5. هو ده النورمال بالظبط، هو ده النورمال. بالظبط، هو ده النورمال، صح مظبوط. صح مظبوط، هو ده الريفرنس رينج بتاعنا، صح. تمام. السؤال اللي بعده بيقول 45 years old woman is investigated for weight gain. She had been unwell for around 4 months and described a combination of symptoms including depression, facial male pattern hair growth, and reduced libido. During the workup, she was found to be hypertensive with a blood pressure of 170 over 100 millimeter mercury. Which one of the following tests is most likely to be diagnostic? هي hypertensive ومعاها كوشنج هنا. سيتيزم. هو differential diagnosis واسع، بس هو ممكن طبعا يبقى كوشنج لان هي فعلا hypertensive مع male pattern baldness مع weight gain، فهي most probably ممكن تطلع كوشنج زي ما انت قلت. هنستخدم لها ايه؟ overnight dexamethasone. overnight dexamethasone. It's either overnight dexamethasone suppression test or 24 hours, but I think بس هو طبعا لو خيرك بين الاثنين يبقى الاوفر نايت dexamethasone suppression test احسن من ال 24 ساعه urinary free cortisol. الاثنين ينفعوا بس طبعا الاحسن الاوفر نايت dexamethasone suppression test. ده الجولدن بس ده المستخدم العادي في الروتين. I think كده يعني. هو لا بس سيبك من الروتين، مش الروتين، هو لو سالك قالك الموست سبيسيفيك لا ده ما بيتعملش برضه، بس هو مكتوب انه اوفر نايت جولدن. dexamethasone suppression test بس عشان الامتحان بس والنبي ما تلخبطش يعني، فاهمني؟ ما اكيد 24 اور انت هتجمع الكورتيزول على 24 ساعه، ده هيبقى سهل يعني مفيش مشكله يعني. تمام. بس هو ده اللي بيستخدم. This is the best test to diagnose Cushing's. طبعا هو بيقول لك ان طبعا الكوشنج سيندروم معاه ويت جين وهيرسيتس وديبرشن وهايبرتنشن. البوليسيستيك اوفري مش هيبقى معاه طبعا الالكتريك بلاد بريشر. تمام. اوكي. السؤال بعد which of the following statements is true regarding the pathophysiology of diabetes mellitus? هل concordance between the identical twins is higher in type 2 diabetes mellitus than type 1? Patients with type 1 diabetes are HeLa-DR positive. Type 2 is associated with HeLa-DR3. Hemochromatosis is an example of primary diabetes. Type 1 diabetes is thought to be inherited as autosomal dominant fashion. انا هروح مع النمبر 1. كل واحده صح. ان هو الايدنتيكال فعلا بتكون 100% وفي تايب 2 وبتكون في تايب 1 20% 25 ولا 40 25%. شور يعني؟ ايوه شور. مش 40 يعني؟ 100% concordance في type 2 100%. احنا عارفين type 2 100%. تمام. في تايب 1 40% تايب 40% تايب 1 100%. ما انا بقول لدكتور دكتور حسن كده بيقول لي 25، انا بقول له 40%. خلاص تمام مش هنختلف. المهم احنا تمام خلاص ماشي. مش هتفرق يلا. اوكي خلاص هم مكتوبين اهو، بدل ما نضيع وقت دي 50% ودي 100%. وطبعا اللي معاها هيلا دي ار 3 ودي هيلا دي ار 4 هي تايب 1. تمام احنا ممكن نخش على بعدها. اوكي هو بيقول the fasting glucose for a patient is reported as follows. glucose الفاستنج glucose 6.3. تمام. what is the most likely underlying pathophysiological change؟ طبعا الحاله دي لما يبقى الجلوكوز من 6.1 ل 7 ده بيبقى ايه؟ impaired fasting glucose. الامبيرد فاستنج ده بيبقى المشكله فين؟ hepatic insulin resistance ولا muscle insulin resistance؟ insulin resistance. ايوه hepatic ولا muscle؟ ما هو insulin resistance.
هيباتيك بالظبط. هيباتيك مظبوط. الماسل ده اللي هو بتاع الامبيرد جلوكوز توليرانس او امبيرد جلوكوز ريجليشن. تمام. هيباتيك مظبوط. هيباتيك للانسولين. طيب 35 years old female is referred to the endocrine clinic due to weight loss and palpitations. The following results are obtained. TSH is less than 0.05. T4 is 178. يعني ال TSH قليل وال T4 عالي. خلاص. Which one of the following features would most suggest a diagnosis of Graves' disease? مين من دول هيبقى mostly suggestive of a diagnosis of Graves' disease? Pretibial myxedema صح؟ بريتيبيال ميكسيديما I think. طبعا هي دي. الباقي كله ممكن يحصل في other conditions يعني مش specific للجريفز. تمام. صح. بسيط. 26 years old obese female is investigated for menstrual disturbance. A diagnosis of polycystic ovarian syndrome is made. Which of the following findings is most consistently seen in polycystic ovary syndrome? هنشوف ايه؟ اشمعنى يا حسن؟ انت هتشوف الهيرسوتيزم. لو انت مشاور على الهيرسوتيزم كنت هتشوفها في حاجات كتير قوي يعني ده مش سبيسيفيك للبي سي اوز خالص. اوبيزيتي نفس الكلام. ممكن الفيميل تبقى اوبيز وتبقى حاجه ثانيه. Ovarian cysts on ultrasound I think. صح. اوفاريان سيست اون التراساوند موستلي سبيسيفيك او دي بنقول عليها كاركترستيك فيتشر فور بوليسيستيك اوفر. PCO. بالرغم ان الريز ال اتش الاف اس اتش ريشيو برضه تنفع بس انا يعني اي ويل جو ويز اوفاريان سيست اون التراساوند دي احسن واحده يعني خيرنا بين سي ودي فسي احسن طبعا. تمام. ovarian cysts are the most consistent feature زي ما احنا قلنا. تمام. اول ما تلاقي سيست في الاوفري بالالترا ساوند يبقى هي خلاص بي سي اوز يعني. تمام. each one of the following is seen in Klinefelter syndrome except. تمام. small firm testis, lack of secondary sexual characteristics, infertility, increased incidence of breast cancer, reduced gonadotrophin levels. Klinefelter is normal. That's Kalaman normal. No. Maybe breast cancer. اعتقد يعني هو بيكون معاه من ضمن الكوز اوف جانيكوماستيا بس بريست كانسر دي ما اتقالتش بس هو اكيد هيكون عنده ريديوز جونادوتروبين ليفلز وهيبقى عنده انفيرتيليتي وما عندوش سكندري سكشوال كاركترز والتست هتكون سمول وفيرم تبقى ستريك يعني زي الترنر ستريك جوناد يعني فاعتقد هي انكريز انسيدنس اوف بريست كانسر لا تقريبا. اوكي. حد عنده راي تاني؟ ريديوز جونادوتروبينز ليفل يبقى فيها بريست كانسر. هي المفروض سوري المفروض بتزيد مش بتقل. سوري انا ما خدتش بالي. انت المفروض ان انت الكلاينفلتر سندروم المشكله عندهم اصلا في التستس ان هم في التستس فلازم يكون بالظبط. فبالتالي التستوستيرون هيوطى فان ريسبونس الجونادوتروبين هتعلى. سوري. فطبعا انت المفروض هتلاقي الجونادوتروبينز عندهم عاليين فدول بيبقوا هايبر جونادوتروفيك هايبوجوناديزم. هذا عكس الكلامن بالظبط. يعني هو بالظبط الترنر سندروم والكلاينفلتر الاثنين دول زي بعض بيبقوا هايبر جونادوتروفيك هايبوجوناديزم. المشكله عندهم في السكشوال اورجن او عندهم في التستس والاوفرز فبالتالي الجونادوتروفينز هتبقى عاليه. الانسيدنس نورمال. بيتوتري نورمال بالظبط كده. تمام. السؤال اللي بعده بيقول you review a 68 years old man who has COPD chronic obstructive pulmonary disease. Each year he typically has around 7 to 8 courses of oral prednisolone. Each year he typically has around 7 to 8 courses of oral prednisolone to treat infective exacerbation of his COPD. Which one of the following adverse effect is linked to long-term steroid use? Long-term steroid use ممكن يعمل ايه؟ osteoporosis بيعمل I think avascular necrosis here. بالظبط صح هو بيعمل avascular necrosis صح اللونج تيرم. مظبوط. تمام. اللونج تيرم بيعمل اوستيبينيا اوستيبرود رازر ذان اوستيميليشيا هي دي دايما اللي بتلخبط هم بيحطوا اوستيميليشيا عشان تفهمها. تمام. Okay, each one of the following is a feature of pseudo hypoparathyroidism except ده بالنسبه للفينوتايب. هو عنده short fourth fifth metacarpals rounded face مظبوط normal calcium and phosphate level اكيد دي لا طبعا لان هو بيبقى عندهم الايه البي تي اتش عالي بس الكالسيوم
بيكون واطي والفوسفيت ليفل بيكون عالي. cognitive impairment مظبوط، short stature مظبوط، فهي اكيد طبعا normal calcium and phosphate level. طيب a 48 years old male presents to the clinic. He complains of excessive flatulence following starting a new agent for management of his type 2 diabetes mellitus. He has no other past medical history. What drug is most likely implicated? مين اللي أكاربوز. برافو عليك، صح أكاربوز. صح برافو صح، بيعمل عشان هو بيشتغل لوكال مظبوط. هو ما عادش يستخدموا فيه في اليوكي، هذا خلاص بدأ من الماضي. ماشي، هم طب ليه حاطينه في الاسئله طالما كده يعني؟ قاعدين رخمين. رخموا بالظبط كده، برافو عليك بيرخموا. اوكي، بس هو فعلا الاكربوز بيعمل فلاتولنس فعلا مظبوط. خلاص مش مشكله نقرا الديسكربشن كبير على الفاضي يعني، هو كاتب السايد افكت. طيب 35 years old gentleman is followed up in the general practice after a routine health check at work has identified high blood pressure. هم لقوه هو بيعمل روتين health check up، لقوه ان هو عنده high blood pressure. He has been started on initial antihypertensive therapy while awaiting investigation. Is otherwise well with no past history of note. He reports that his grandfather had been previously diagnosed with Conn's syndrome at an early age. تمام؟ which of the following can interfere with testing for primary hyperaldosteronism؟ ده سؤال حلو. رامي بريل. ايه معلش؟ رامي بريل. برافو عليك، رامي بريل. هيعمل بقى فولس بوزيتيف ولا فولس نيجاتيف؟ اعتقد فولس بوزيتيف. لا نيجاتيف. فولس نيجاتيف لانه بيشتغل على الرينين والحاجات دي. بالظبط هو هيقلل بالظبط، هيقلل الاكس بتاع الراس كله، فبالتالي هيقلل الموضوع، فهيدي لك فولس نيجاتيف كأن الموضوع ان هو ما عندوش، هو اصلا عنده. تمام؟ فالرامي بريل صح، الايس بتاثر. الحاجات اللي بتاثر بالفولس نيجاتيف هو الايس والاربس، تمام، والسبايرونولاكتون، دول الاساس يعني. تمام؟ والحاجات اللي بتاثر بوزيتيف البيتا بلوكرز. ففي الحاله دي احنا بيقول لك ايه اللي ممكن فاللي احنا ممكن نستخدمه لو قال لك ايه بقى الانتي هايبرتنسيف تشويس ان ذيس سيتويشن، احنا ممكن نستخدم ايه ساعتها؟ الكالسيوم شانل، الدوكساسوزين اللي هو الالفا بلوكر، والكالسيوم شانل بلوكر. تمام؟ تمام. نيكست يا دكتور حسن. هو قال لك the answer here is ramipril. The reason behind this is due to its interference with the RAS طبعا, for which other medications do not. Medication that can cause false negative renal aldosterone ratio results are the following. طبعا ACE والARBs اللي هي الانجيوتنسين ريسبتور بلوكرز, الدايركت رينين انهبيتور زي الاليسكايرين, والالدوستيرون انتاجونست زي السبايرونلاكتون او الابريمون. تمام. اوكي. السؤال اللي بعده. 18 years old man presents to the nurse at the local health center with a third episode of balanitis over the past 3 months. He also has vague symptoms of tiredness. His father and grandfather were diagnosed with type 1 diabetes and take a basal bolus of insulin regimen. تمام؟ هو بياخد البيزال bolus 4. He's slim with a body mass index of 22 kg per meter square. He's noted to have glucosuria on urine dipstick testing. Sodium عنده 140. اوكي. potassium 3.9, urea 6.1, كريات 91, glucose is 9.2. عنده هايبرجلايسيميا يعني عنده دايابيتس. طيب هو دلوقتي الشاب ده 18 سنه، صغير في السن، وكان عنده فاميلي هيستوري اوف تايب 1 دايابيتس. يبقى ايه ده؟ مودي. يبقى ده ايه؟ مودي بالظبط كده. ماتيوريتي اونست دايابيتس. سهله جدا دي. تمام. نيكست. 21 years old with type 1 diabetes was admitted with abdominal pain and vomiting. She had been having dysuria and urine dipstick showed 2 positive for nitrites and positive for leukocytes. تمام. Her heart rate was 90 beat per minute and blood pressure was 112/80. تمام كويس. Capillary glucose was 28 and capillary ketones were 5.1. Venous gas was obtained which showed pH 7.25. خلاص. bicarb 12 قليل. البيزك ساس 3.8, اللاكتيت 2.9, البوتاسيوم 6, عنده hyperkalemia. She was started on IV fluids and fixed rate IV insulin. Her capillary glucose and ketones had improved significantly after 24 hours of treatment. However, she gradually started to become confused, irritable, and was slurring her words. A repeat venous gas لقينا ان البي اتش بتاعها بقى 7.32 بدأ يعلى. البايكارب 17 برضه بيعلى. Base excess -2, اللاكتيت 2.3, البوتاسيوم 3.1. دخلت في هايبوكاليميا. ها؟ سيربرال إديما.
بالظبط كده، هو حصل فعلا changes في الالكترولايت. ثانيه واحده، هو حاطط ايه بقى؟ what is the most likely cause of had neurological symptoms؟ هي الموست طبعا most common complication اللي بيحصل هو بيبقى ايه غالبا؟ cerebral edema. cerebral edema. عشان عمل رابid correction، هم عملوا لها تلاقيها رابid correction فدخلها في cerebral edema. ثانيه واحده. cerebral edema طبعا important complication of fluid resuscitation and DKA especially for young patients. Children and young adults are particularly vulnerable to cerebral edema following fluid resuscitation and DKA and often need one-to-one nursing to monitor the neuro observations, headache, irritability, visual disturbance, and focal neurology. It usually occurs 4 to 12 hours following commencement of treatment but can be present at any time. If any suspicion طبعا بيقول لك ايه؟ CT and senior review. بالظبط كده CT and call the senior طبعا. Okay. One of your patients is diagnosed with having the metabolic syndrome. Which one of the following is associated with this condition؟ عايز حاجة بس بيبقى من دول بيكون معاها metabolic syndrome. hyperuricemia. بالظبط raise uric acid صح. level. ايه في حد اتكلم؟ ايه تاني معلش؟ تمام، هايبريوريثيميا مظبوط. طبعا raise uric acid صح مظبوط. تمام. 46 years old woman is referred to the endocrine with a tender neck swelling. Blood results are as follows: TSH قليلة، T4 عالية، الهيموجلوبين 14.2 اوكي، platelet اوكي، white blood cell اوكي، ESR 65. عالي. اوكي عالي طبعا. Technetium thyroid scan shows decreased uptake globally. فيها هنا decreased uptake globally بقى. تمام. What is the most likely diagnosis؟ احنا دلوقتي في كيس TSH واطي والT4 عالي، فاحنا هنا ايه ماشيين اكتر مع ان هي الحالة ايه؟ hyperthyroid. بس ESR عالي، يعني في some sort of inflammation مع tender neck swelling، يعني فيها tenderness. subacute thyroiditis. بالظبط كده اللي هي ديكيرفان مظبوط صح كده. ديكارفان is it ديكارفان. وهي اصلا مشكلتها كمان هي اهم حاجه بتميزها painful. decreased uptake. الايه؟ painful is it painful painful او tender صح مظبوط، بس طبعا ده مش مميز قوي، المميز اكتر decreased uptake بتاع الايه technetium scan، هو ده المميز اكتر طبعا. بس طبعا ان هي tender او painful فعلا هي بتميزها ان هي tender goiter مع hyperthyroidism raise ESR. The global reduced uptake in technetium thyroid scan is also typical. تمام. دي سهله برضو. Which one of the following processes is responsible for ketone production during diabetic ketoacidosis؟ ايه البروسيس المسؤول عن الكيتون برودكشن اثناء الدي كي اي؟ لايبوليسيس طبعا مظبوط. تمام. هو ما بيحصل لايبوليسيس بيطلع فري فاتي اسيدز يعني هنا اللو انسولين كونديشن، طبعا الناس دي بيبقى عندها انسولين قليل في الدي كي اي بيستيميليت اللايبوليسيس انه يحصل، فمع اللايبوليسيس بتطلع الكيتون free بوديز. fatty acids. ايه يا دكتور؟ the free fatty acids. ايوه بتطلع فري فاتي اسيدز مظبوط، ده اللي هي البرودكت الاند برودكت بتاع اللايبوليسيس، فبالتالي بتطلع منها كيتون بوديز زي البيتا هيدروكسي بيوتريت والاسيتو اسيتين which can be the metabolic fuel بتستخدمها كسورس اوف انرجي. تمام. وهو ده اللي بيعمل الاسيتون اودر في البريس يعني في اليورين يعني. تمام. next. 28 years old woman with polycystic ovarian syndrome consults you as she's having problems becoming pregnant. عندها مشكله to become pregnant. She has a past history of oligomenorrhea and has recently stopped taking a combined oral contraceptive pill. Despite stopping the pill 6 months ago, she's still not having regular periods. Her BMI is 28 kg per meter square. Apart from advising her to lose weight, which one of the following interventions is most effective in increasing her chance of conceiving؟ هيبقى ايه طبعا؟ الكلوميفين سيتريت. metformin. لا مش ميتفورمين يا دكتور، الميتفورمين ده كان زمان بيقولوا ان الميتفورمين افكتيف ان هو يريستور، بس لا دلوقتي رجعوا قالوا ان الكلوميفين طبعا بيتر. يعني انت الميتفورمين بيزود الانسولين سنسيتيفيتي بس في الحاله دي، عشان الحاله دي عندها ايه هايبر انسولينيميا نتيجه الانسولين اي ريزيستنس، فالكلوميفين اوكي superior to metformin. تمام. هو بيقول لك while metformin has a role in the management of infertility it should be used as a second line to anti-estrogen such as clomiphene. A second line. Similar question to this often appear in which clomiphene is not an option in this case. هو بيقول لك لو جاب لك مساله ان هو ايه اخذت كلوميفين وما جابتش نتيجه هنستخدم السكند لاين هيبقى الميتفورمين. اوكي تمام. شباب ممكن يفصل في اي وقت هنخش تاني يعني بس عشان نبدا. لان هو كده 5 minutes فاحنا هيفصل فاحنا هنخش من نفس اللينك. ليش يفصل؟ معلش ليش يفصل؟ انا اول مره ادخل على لوبكس. عادي هو بيعمل كده، يعني هو بيفصل بعد فتره، بعد وقت معين من الزمن بيبقى فاصل، فانت بتعمل لينك تاني عادي مفيش مشكله نفس اللينك اللي موجود. اوكي تمام. ناخد السؤال ده. Okay, so the 39 years old woman is reviewed in the clinical pharmacology clinic following referral by her GP for management of her hypertension. She has blood pressure of
159 over 90. Despite 3 oral antihypertensive medication including full dose ramipril. تاخد 3 drugs وستيل ضغطها عالي. يعني ده resistant hypertension. Examination in the clinic confirms the elevated blood pressure. Her pulse is 72 and regular. Her chest is clear and her abdomen is soft and non-tender with no palpable mass. Her BMI is 50 kilogram per meter square. Hemoglobin okay, platelets okay, white blood cell okay. Sodium عندها sodium it's okay برضه. البوتاسيوم عندها hypokalemia 3.1. بايكارب 31 اعتقد ده عالي. عالي الكالوريز بكرب طبعا عالي. بالظبط كده. يورين 4.1 اوكي. ريات يعني على الابر رينج. الكالسيوم 2.45 اعتقد نورمال يعني. نورمال كالسيوم نورمال. سي تي ابدومين هنا هيبقى فيه كاتب لك ثيرويد ادرينال ستوما سي كولد جولد بلادر ويز اسوليتري ستون. تمام. which one of the following which of them is the most likely diagnosis في الحاله دي؟ شكلها كوشنج هذه. كوشنج. كوشنج هيعمل هايبوكاليميا وهايبرناتريميا. كوشنج عكس الاديسون. الاديسون فيه هايبوناتريميا وهايبركاليميا، فالكوشنج بيكون العكس. الالكالوسز because of the alkalosis by carb. لا في هنا رايت الكونز يعني دكتورة تيسير وأشرف كونز سندروم. الكونز عادة الكونز هايبر الدوستيرونيزم، فبيكون الكونز هايبر الدوستيرونيزم فالالدوستيرون بيكون عالي بالظبط صح. هايبرناتريميا. ايوه يعمل هايبر تنشن ويعمل هايبرليبيديميا وهايبوكاليميا. Yes. Maybe and it's right adrenal adenoma. It means maybe cons. Yes, could be cons. It's not few cons. Yes. ايه معلش؟ سوري انا قلت لك هي الفيو كروموسايتوما ورينا هذول والاسنشال ذا 3 از نوت. بص يا دكتور، هو ده كون سندروم، فهو الحاله بتاعت هايبر الدوستيرونيزم. الالدوستيرون لما بيزيد تمام بيعمل لك ايه الالدوستيرون؟ بيعمل سولت اند ووتر ريتنشن تمام. فانت هتلاقي عندك الصوديوم يا نورمال او انكريز خلاص، ومعاه هايبرتنشن ومعاه هايبوكاليميا. هو ده ويعمل بوتاسيوم وهيدروجين اكسكريشن صح؟ عشان كده ناقص البوتاسيوم. بيفقد بوتاسيوم بالظبط. هو بيحاول بيريتين صوديوم وبيفقد بوتاسيوم، بيريتين صوديوم وميه كمان، وبالتالي بيبقى عنده هايبرتنسن وبيفقد بوتاسيوم. بس فهي سيمبلي طبعا هي بسيطه جدا يعني. بوتاسيوم وهيدروجين عشان كده It's the same picture of the Cushing, but I think they are mentioning the adenoma, the adrenal adenoma. Because even in Cushing itself, it can cause hyperchloremic. هو الكوشنج هيعمل هايبوكاليميا وهايبر ناتريميا مظبوط، بس هو عشان بيقول لك كمان الادرينال ماس يعني. الادينوما نعم، عشان الادينوما هي اللي. وفي نقطه برضو مهمه، الريزيستنت فورم اوف هايبرتنشن، يعني لما يجي لك حاجه لما يجي لك حاله عندها ريزيستنت هايبرتنشن يعني موست بروبابلي يعني موست كومن بتبقى غالبا كونستروم. بتدور اول حاجه على البرايمري ماكرو. كوشنج كمان بيبقى معاها other